احكي لي يا بنت من الاول كده وفهميني ايه اللي حصل. بص يا ماما، جوزي النهارده طلع من عند امه مش طايقني وعمال يتخانق معايا، وجيت اساله مالك راح ضربني بالقلم. طبعا اي واحده فيكم كانت هتجري تغضب عند اهلها، لكن انا بقى الوضع مختلف. دخلت غيرت هدومي ولبست واتزوقت ودخلت على المطبخ، عملت له كوبايه قهوه وحطيتها قدامه وقعدت جنبها على الكرسي. بص لي كده وقال لي لا انتي ولا اهلك عندكم دم، حسي على دمك وامشي من هنا مش طايقك. رحت مبتسمه وقلت له يسلم لسانك، يا لهوي على الكلام القمر. قال لي انا بشتمك يا قليله الدم يا بارده زي امك. قلت له بس حتى شتمتك سكر، لسانك بينقط عسل. يا لهوي انا متجوزه قمر يا ولاد. كفايه بك اللي انت نقطتني وانا قاعد بقى اشتمني ابن فتحيه ما ترديش عليه. ماشي اما وريتك. استني بس يا ماما اسمعيني. روح بقى صرخ في وشي وطردني برا البيت ورمالي العبايه بتاعتي والبوك بالفلوس على السلم. رحت لابسه ونازله جايبه لب وفول سوداني ومكسرات وشيبسي وبيتزا وبيبسي، وطلعت وعديت على حماتي. اول ما شافتني اتصدمت، راحت حماتي قايله لي هو انت كنت فين ومتزوقه كده ليه؟ قلت لها جوزي حبيبي بعتني عشان اجيب بيتزا ومكسرات وبيبسي عشان نسهر سوا. اصله طلع من عندك. قال لي انت وحشتيني يا ست الكل ويا ست الناس كلها. يا لهوي يا حماتي انت مخلفه قمر. قالت لي يعني ما اتخانقش معاكي ولا زعلك؟ قلت لها لا كف من بقك، ده عمال يدلع فيا من ساعه ما طالع، ربنا يخلي ليا. وسبتها بقى تخبط مخها في الحيط. وطلعت فتحت الشقه ودخلت، اول ما شافني برق وقال لي ايه رجعك؟ انا مش طردتك من البيت يا برده عدمت الدم، خلي عند امك دم واخفي من هنا. قلت له جبت لك حاجات من اللي انت بتحبها. قام بقى وفضل يقول يا لهوي هتشلني، وفضل يخبط بايده في الحيطه لحد ما اتفتحت. من بص لقيت ابوه بينادي عليه. عرفت بعد كده ان حماتي فضلت تصوت بعد ما لما طلعت لحد ما وقعت بمطولها، والدكتور مشتبه ان هي جلطه، وجوزي ايده اتعورت وراح يخيطها. مش عارفه مين زعلهم، يكونش في حد حرق دمهم. احلف لكم بايه اللي انا من كتر زعلي عليهم ما قدرتش اخلص البيتزا لعائلي، وفات شريحه منها وربع ازازه البيبسي لترين فاض، واديني واخده مكسرات والشيبسي ونازله اسهر بيهم جنب حماتي عشان اول ما تفوق تلاقيني في وشها فتفرح وتخف بسرعه. يلا اعمل الخير وارمي البحر. مش عارفه قلبي الطيب ده هيوديني لحد فين، يا ريت في مني في الدنيا